يا مساء الفل. بصوا بقى الفيديو النهارده ده الناس اللي مهتمه بالجيل بولش او انها تعمل النيلز بتاعتها دايما في الصالونات بتاعت النيلز، واكتشفت انها غاليه، ما عندهاش وقت، عايزه هي تعملها في البيت بمزاجها. ايا كان بتبتدي اول مشكله تقابلها: اشتري ايه واجيب ايه وفي ايه وهجيب انواع ايه وايه اللي هحتاجه. فالفيديو ده انا لخصت لك كمبتدئه او حد هتعملي الجيل بولش في البيت، وانا مستمره على الموضوع ده بقالي كتير، يعني بقالي يعني اكتر من سنه دلوقتي انا بعمل لنفسي. ما بروحش للصالون غير لما بحتاج ديزاين صعب قوي او حاجه مهمه يعني، او رايحه له. طب ده انا كنت عاملاه جيل بولش عادي جدا زي ما انتوا شايفين كده، عاملاه وابتدى ان هو يطول فعايزه اغيره. فجات لي الفكره ان انا اقول لكم تشتروا ايه، لان انا في الاول كنت فعلا دايخه، يعني مسكت الراجل بتاع المنتجات دي وقعدت اساله عن كذا حاجه، حتى هو مستغرب اللي هو انت جايه تعملي ايه يعني، بس هو كان قاعد يجاوبني. وعلى فكره ده الحاجات دي كلها شارياها من محل هو اصلا جمله، وفي كذا محل لو عايزين عناوينهم هسيبها لكم في الكومنتات. بيبيعوا الحاجات دي جمله، هم اللي بيوردوا اللي بتوع الصالونات وبتوع يعني الكوافيرات او الناس اللي بتشتغل في الحاجات دي. طيب نبتدي بايه بقى؟ اول حاجه عندنا اساسيه هو جهاز اليو في. زي ما انتم شايفين كده جهاز اليو في ده هتلاقوه عنده، انا بجيبه 48 واط. مهم ان انتوا تجيبوه 48، وفي اعلى من كده لو في مقدرتك تجيبيه هاتيه احسن، يعني في 72 واط تقريبا. في اقل من كده ما تجيبهوش، يعني اقل حاجه تقدري تجيبيها 48 واط. تمام. اقل من كده مش هينشف الضفر كويس، هيتهيألك ان نشف او هياخد وقت طويل قوي. فخليكي في ال 48 واط عشان يبقى الشغل نضيف معاكي. تمام. تاني حاجة معانا وهي لو انتي ضوافرك قصيرة مكسرة مش حلوة، هنجيب الحاجات دي. طب لو انتي ضوافرك حلوة هتستغني عن الخطوة دي وتقدمي شوية في الفيديو كده وتسكيب بخطوة الضوافر دي. طب لو انتي ضوافرك مش حلوة احنا هنحتاج نجيب اكستنشنز علشان نلزقها على الضوافر. بتبقى اكستنشنز بالمنظر ده، ليها من تحت كده كيرف كده، يعني تحسوها فيها كيرف او انحناء كده من تحت، مش زي الضوافر العادية بتاعت التركيب اللي بنركبها. تمام، علشان تقدر انها تتحط كده بشكل طبيعي في الايدين، وتقدر انها تدخل كده في الجوانب بتاعه الضافر نفسه. تمام. بصوا ده العادي اللي على الشمال، ده اللي احنا بنجيبه نركب بيه ضوافرنا عادي، وده اللي انا هستخدمه كاكستنشن علشان يدي سمك طبيعي للضافر لما نحطه. لانها لو تلاحظوها الحته اللي تحت الكيرف دي رقيقه قوي، فبتدي سمك طبيعي او لوك طبيعي للضوافر ان انت مش مركبه ضوافر. طيب الست دي بيجي منها في الوان، في لون ميلكي بيبقى لون كده زي بيج شويه او لون اقرب للون الجلد او الحاجات دي، وفي لون ابيض، ابيض صريح. انا بجيب الاتنين، بجيب الابيض عشان ساعات ببقى عايزه اعمل ضوافري فيها لون ابيض، فبدل ما اشتري لون غالي بشتري الضوافر البيضه دي. وبجيب الملكي ساعات علشان لو احتجت ان انا بيبان عليه يعني الالوان بتبان على الملكي احسن. تمام. فانتي تجيبي عايزه تجيبي مثلا الملكي او الابيض اللي انتي عايزاه، بس لو هتجيبي واحد منهم هاتي الملكي. تمام. طيب دي الضوافر خلصناها. طبعا قلت لو ضوافرك انتي كويسه مش هتجيبي الضوافر، لو انتي ضوافرك دايما طويله وحلوه وكده مش محتاجه ان انتي تجيبي اكستنشن. طب هنجيب ايه بقى؟ طبعا الضوافر دي بتتلزق. حلو الكلام. طيب نلزقها بايه؟ نلزقها عندنا بلزق الصاروخ، وده هيجي لكم اهو دلوقتي. يعني دي الضوافر دي اساسيه خلاص وخدوا بالكم انها بتيجي عدد كبير جدا، فهي هتقعد معاكم فتره طويله. فحتى لو جبتوها بسعر يعني هي بتبقى مش غاليه. تمام، يعني مش غاليه يعني تقريبا العلبه دي كلها كانت 50، الكبيرة والصغيرة حاجة و30. فهي مش غالية، وبتيجي معاها المقاسات كلها، وبتيجي معاكم تقعد معاكم وقت كبير. طب نلزقها بايه؟ هيقولوا لكم ان في انواع اللزق كتير جدا، دي مش محتاجينها. انواع اللزق الكتيرة دي محتاجين منها لزق الصاروخ بس. تمام. لزق الصاروخ. هنجيب ايه تاني؟ هنجيب المبرد ده. مبرد مكتوب او بي اي، او ساعات ما بيكتب
بوش عليه او بي اي. اهم حاجه المبرد يبقى خشن، وده المبرد ده اللي احنا هنستخدمه عشان ننعم الضافر ونهيئه للي هنشتغل عليه. نجيب ايه تاني؟ نجيب حاجه اسمها كيوتيكال ريموفر، وده موجود منه في الصيدليات، موجود منه عند بتاع الضافر. وانت بتجيبيه قولي له عايزه مزيل الزوايد الجلديه، بنحطيه على الزوايد ونبتدي نشيل الزوايد الجلديه كاننا بنعمل بقى مانيكير للايدين، يعني بنظبط ضوافرنا. وبعد ما نحط عليها الكريم ده الفتله نبتدي نشيل الزوايد بالاداه دي. فهنشتري مزيل الزوايد الجلديه وهنشتري الاداه دي كمان. تمام. انا في فيديو هسيب لكم الكومنت بتاعه يعني في تفصيل ازاي تعملي الجel بولش بالتفصيل، موجود الفيديو بتاعه. طيب هنجيب طبعا لزق الصاروخ اللي اتكلمنا عليه. اي لزق تاني مش هيلزق معاكي. في لزق كتير شبه يعني الفرشة شبه ازايز المانيكير كده، مش حلو يا جماعة. يعني هو حتى لما تروحي تعملي ضوافرك بره هما بيلزقوا بالصاروخ، يعني ده خلاص ده الجوكر. تمام. يبقى كده عرفنا احنا هنجيب ايه. اول حاجه اليوفي، اول حاجه والمبرد ومزيل الزوايد الجلديه عشان نظبط ضوافرنا قبل ما نحطها، والاداه بتاعت اللي بنشيل بيها الزوايد الجلديه، والضوافر لو احنا محتاجين ضوافر او محتاجين ان احنا نركب ضوافر وضوافرنا قصيره وضعيفه. طب هنجيب ايه كمان؟ هنجيب حاجه اسمها برايمر. هنقول للراجل، وده مهم جدا جدا جدا، ما تسمعيش كلام حد ان يقولك مش مهم. هتقولي للراجل انا عايزه برايمر ماجنتا، ده نوع حلو. البرايمر ده بيبقى سائل شفاف كده، ده بيحافظ، بيعزل الضافر، وبيعزل ان هو يلتهب او يجيله زي ايه، زي مضاد حيوي كده للضفر، يعني بيحميه وبيعزله كويس قوي علشان نقدر نركب عليه الحاجة. فده اساس عندنا لازم نبقى جايبينه. ندخل بقى على المهم عندنا اول حاجة طبعا بعد ما تحطي برايمر بتستخدمي البيس. والبيس ده انا جايبه منه نوع سترونج، في نوع تاني اسمه رابر. السترونج ده بيخلي الضافر، انا بالنسبه لي ارتحت فيه. فالرابر هو بيبقى مش مريح في الابلاينج بتاعه، لكن السترونج بريحني اكتر في الابلاينج. الرابر كده بيقعد يلزق في بعضه كده، فانا ما برتاحش فيه. فلما تروحي هناك الماركه دي حلوه، هاتيها سترونج اللي هو مكتوب من الجنب الاصفر دي سترونج، في هتلاقي نفس الماركه بس الاصفر ده متغير. هنجيب ايه بقى تاني؟ هنجيب التوب كوت، ماشي، اللي هو بيتحط اخر حاجة خالص، نفس الماركة. اهتموا ان البيز والتوب كوت يبقوا ماركتهم كويسة، تمام، عشان ده الاساس اللي بنبني عليه، وده التشطيب اللي في الاخر اللي بيقفل. تمام. الالوان هاتوها اي نوع يا جماعة، انا بقول لكم اهو هاتوها اي نوع، مش مشكلة خالص. يعني التوب كوت والبيز اهم حاجة يبقوا نوعهم حلو. الانواع بقى، انا الالوان انا هعمل لونين النهارده. تجيبي الالوان بقى اللي انت عايزاها، هاتي منك لون لونين، هاتي لون نود، هاتي لون جليتر، بحيث لو عندك سواريهات او مناسبه تعملي يعني يبقى عندك لون لونين، وكل ما تحوشي شويه هاتيلك لون، مفيش مشكله خالص. انت في الاول كده ما تيجي تجيبي الحاجات دي هتلاقيها تتكلف معاكي مبلغ، بس بعد كده هتوفر لك كتير قوي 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 يعني. تمام. يبقى كده احنا خلصنا تقريبا معظم الحاجات اللي هنحتاجها في الجيل بولش. لسه بقى في حاجة انا نسيت اوريها لكم، معلش. هي في زقاقة الضوافر دي بتزق الجلد الميت كده لتحت عشان نعرف نجيبه. قولي له بس عايزة الزقاقة خشب او معدن مفيش مشاكل. يبقى هنجيب بس الزقاقة بتاعت الضوافر دي، نسيت اقول لكم عليها. تمام، حلو الكلام. بس ده الحاجات اللي انت هتحتاجي تشتريها علشان الجل بولش اللي جاي ده. بقى ده اضافة مني انا. اليو في ده طبعا اشعه بنفسجيه، فهي مع كتر استخدامها الايد بتتضر. تمام. فانا بحب احط سان سكرين قبل ما ابتدي اشتغل في ايدي باليو في. معظم الصالونات ما بتحطوهوش، دي اضافه مني انا، عايزه تضيفيها ضيفيها، بس بجد هتفرق معاكي كتير، لان مع الوقت اليو في ده بيعجز الايدين شويه وينشفها شويه. فمهم ان احنا يعني نحافظ على ايدينا بقدر الامكان، نحط سان سكرين قبل ما نشتغل خالص في الخطوات دي كلها ب10 دقايق. عايزه تجيبيه هاتيه، مش عايزه تجيبيه ده مش اساسي ومش بيتعمل في الصالون. تمام. اتمنى كده اكون افدتكم.
وقدرت ان انا الم لكم الدنيا. عندكم اي اسئله سيبوها لي في الكومنتات هرد عليها. وما تنسوش تشوفوا الفيديو بتاع طريقه عمل الجيل بولش خطوه بخطوه للناس اللي في البيت لاول مره حد يعملها يعرف يعمل، وانا بقيت اعمل لنفسي دلوقتي، وما بحتاجش اروح زي ما قلت لكم غير لما يبقى ديزاين صعب او حاجه صعبه. اشوفكم فيديو تاني، ما تنسوش اللايك والكومنت اللطيف بتاعكم والسبسكرايب، واستنوني في فيديو تاني.